أنت في الأرض غريب هكذا قال الحبيب. هب بأن العمر قرن أو عقود أو حقوب، كلها حتما ستفنى ثم يجزيك الرقيب. فاعمل الخيرات دوما قبل ياتيك المشيب. كن صدوقا كن أمينا كن كريما يا لبيب. كن بأخلاق الرسول ممسكا نعم النصيب. عامل الناس بلطف داعيا كي يستجيبوا. وضع البلسم رفقا مثل ما يجري الطبيب. قل مقال الحق واصدع لا تحابي لو قريب. وسل الرحمن عفوا من رجاه لا يخيب. وابتغي مرضاة رب إنه نعم الحسيب. قدم المعروف برا صاحب العرف نجيب. وصل القرب ثوابا وصلهم رزق خصيب. وابذل المال وصالا يجتني منه القريب. وانشر العلم منارا يهتدي منه الغريب. واترك المنكر خوفا وجه ذي النكر كئيب. واعمل الحسنات يصف حالك الكدر العجيب. جالس الصالح واكسب ريحه عطر وطيب. أصغر النصح قبولا هكذا الصدر الرحيب. واصغر النصح قبولا هكذا الصدر الرحيب.